Bon, السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا على خير خاوتي. مرحبا بكم toujours عند GSM بالباش عين نزال، toujours السلعة والحطه وال prix راكم على بالكم. خاوتي رانا اليوم ان شاء الله le 6 جونفي 2022، ان شاء الله تكون عام مليح علينا وعليكم ان شاء الله. خاوتي اليوم عندنا بزاف ما بناش parce que السلعة ما كانش خلاص، لحقت وين ما كانش، طيحنا ربي ان شاء الله اليوم في واحد ال lot هكذا. كما نقول لك السلعة هذه عندنا حنا برك، Redmi Global تلقاه غير عندنا حنا بربي ان شاء الله. خاوتي واش راكم تشوفوا، هذه هي السلعة اللي راهي متوفرة اللي راني مصورها، خلينا من الاخر واش راه كاين. يعني خاوتنا التجار سامحونا برك، سامحونا هذا الخطرة parce que كما يقول لك الله غالب فوق يدينا هذه الخطرة، سامحوني وخلاص. كما يقول لك راح ندير لكم سومه اللي بربي ان شاء الله تعجبكم كامل وما تعطيوش l'occasion، التليفون راه يزيد يطلع. نبداو على ربي ان شاء الله وخلاص. خاوتنا دخلنا اليوم ان شاء الله Reno 5، راه ناقص بزاف السوق. Reno 5 Oppo تاع شركة، garantie عام، فيه couleur black. نعطيكم الرسمي واش كاين. السومه تاعو 5,850,000. راكم على بالكم قدر يدير عند الشركة. خاوتي l'affaire ثاني اليوم خاوتي Oppo A94، 8 giga la RAM، 128 giga la RAM، mémoire، تليفون مليح بزاف، prix choc. عرفتي كلمة prix choc؟ وعند شركة وقيلا يدير 53 ولا 54، 48 ونص حبيبي، 4,850,000. نحتاجكم غدوه بقوه، غدوه الجمعة رانا نحل مور صلاة الشهر، نحتاجكم بقوة خاوتي. ال A54 اللوز حبيبي، مش تاع الكابا، تاع الشركه، 12 شهر garantie، سومه سومه سومه، هو يدير 3690 عند شركه، حنا نديرو 3,490,000، 3,490,000، ها 3,500,000 غير 10,000. l'affaire خاوتي في les couleurs. ال A74 شوفوا 44 و90 الف، صدقني ما تكسومه هذه 628. المهم ال Oppo راه بقوه، يعني اللي حاب يدير l'affaire يجي خاوتي، اللي حاب يجي نبيع له كلش يجي يهنيني منها طول. نروحوا للسامسونج شوية خاوتي. دخلنا في اليوم M31، راه ما كانش ثاني في السوق غير اللوز. هذا راه version 8 128، 8 جيجا راه موش شوية 6، تولهوا معايا مليح خاوتي، راه 8. السومه تاعو 4,650,000. شوفوا معايا مليح les prix. ال M21 2021، تليفون بلا ما نهضر عليه، 6000 batterie، 464، حبه واحده، 3,450,000. A03s 29 190 464، وال 332 332 دار 27 150. خاوتي l'affaire تاع l'affaire تاع l'affaire، Poco X3 Pro خاوتي، 6 128 جيجا، 6 giga 128 giga mémoire. هذا X3 Pro مش X3 NFC، دار 47 و 50. l'affaire راهي في ال 8 256، 8 250 جيجا، 5 ملايين و100 برك، كيف 5 ملايين و100، فيه les couleurs، فيه كلش، 5 ملايين و100 Poco. خاوتي ال Note 8 Pro، قد عندكم مش Note 8 Pro version Global؟ انا واحد من الناس عندي من نوفمبر ولا سبتمبر ما شفتوش. l'essentiel 6 128 جيجا، ثم هبال بربي ان شاء الله. كدا نديرو له 44 44، ما تلقى بالسومه هذه و Global version. خاوتي وين نروحو ثاني؟ خلينا Redmi 8 464، هذا من les anciens، تليفون مليح بزاف، سومه batterie تاعو 5000، سومه قد تبع معايا مليح، سومه خاوتي 27 150. عندنا ثاني خاوتي ال Neuf T، Neuf T 428 giga version Global، قد عنده ما شفتوش هذا، انا نسيتو باللي كاين. السومه قد نديرو له خاوتي؟ السومه نشوف parce que بديت ننسى شوية السومه، 35 35 34 و 50 أربعة. ما تغيرك الحالة سيف ما والو، اطلق يعيش، خلي الناس connectés. سيف ما شتاش، قلت 34 و 50. l'essentiel 428 جيجا. خاوتي مرحبا بكم، راه داير الحالة عندنا Pova 2، الناس يعني مشاء الله يبارك. هذا خاوتي 464 في 7000 batterie، تليفون كبير في اليد مليح بزاف. زدنا باش نشوفوه. تسمى خاوتي كبير ما يجيش فيديو طويل، ما نقدرش نشرح لكم بالتليفون. تسمى اللي عجبو التليفون يقدر يشوفوه في جوجل يبين. ها Pova 7000 batterie، سوبا تاعو 3 ملايين و50. هاي خاوتنا مرحبا بكم عند جي بن باش عين ازال، بحال تاعنا جي في عين ازال en face حديقة حديقة ديو سان TV. لمزيد من المعلومات عيطونا في تليفون باك 066 28 12 16. وبالمناسبة ثاني نشكر صفحة القناة تاع فرحات ديزاد اللي راهم داعمينا ياسر، شكرا بزاف. ماذا بكم بارطاجيو la vidéo في كل بلاصة، ومرحبا بكم خاوتي. غدوه الجمعة رانا نحلو مور الصلاة حتى 8 تاع الليل، نحتاجكم كل غدوه لهنا، parce que غدوه اللي ما يجيش نهار السبت بالي ما تلقاو والو. هيا سلام l'équipe، في الامان.